بتشوف ميديا بايرز كتير قوي بيحققوا مليون في الشهر، 2 مليون، 10 مليون، 100,000 و500,000، ونفسك تحقق زيهم، ويمكن كمان نفسك تحقق اكتر. عشان كده عملنا لك اي كوميرس كورس. الكورس ده هو عباره عن كراش كورس سريع كده بيعلمك ازاي تكون ادفانسد ميديا باير عن طريق كذا تراك مهم جدا جدا جدا، هيهمك بشكل كبير قوي في شغلك في عالم الميديا باير. اول جزئيه معانا وهي اي كوميرس مايند سيت، ازاي اصلا تاهل دماغك في عالم الاي كوميرس، وكمان تفهم كل الالجوريثم وتفهم كل التفاصيل الخاصه بالاي كوميرس بشكل تفصيلي اكتر. طبعا ده بيأهلك بشكل كبير ان انت تدخل على المرحله الثانيه وهي جزئيه البرودكت ريسيرش، ازاي تنقي المنتج المناسب، ازاي تختار هل المنتج ده وينر برودكت ولا ديكلاين برودكت، هل المنتج ده فعلا ممكن لو اشتغلت عليه اكسب منه ولا كمان انا بحرق فيه فلوس. وعشان كده اخترت المنتج. يلا بينا نتكلم على البرايسنج استراتيجي، ازاي اسعر المنتج ده، هل المنتج ده سعره غالي، هل المنتج ده سعره رخيص، حتى لو انا حطيت عليه كوست معينه، حتى لو انا حطيت عليه رقم معين. فاحنا بندرس في جزئيه الاي كوميرس كورس كمان فكره البرايسنج استراتيجي. وبعد مرحله البرايسنج استراتيجي بقى المنتج جاهز وتسعيره جاهز، يلا بينا ندخل على البرودكت بيج كريشن. طبعا احنا بنستخدم موديل اي ده علشان نقدر نعمل البرودكت بيج بتاعتنا، ان احنا بنأهل العميل ان هو يتحول من السوشيال ميديا للبرودكت بيج دي علشان يدخل يكمل عمليات الشراء بتاعته على البرودكت بيج. وبعد المرحله دي بندخل بقى نفهم التفاصيل الخاصه بالميديا باينج. عشان كده بنتعلم مع بعض الفرق ما بين البكسل والكونفرجن اي بي اي، ونشوف هل لو انا سطبت البكسل بس هل انا كده هقرا داتا لاير كامله ولا محتاج كمان اسطب الكونفرجن اي بي اي، وايه اصلا معنى الاثنين وازاي الاثنين ممكن يتعمل لهم سيت اب. وبعد كده ندخل على المرحله اللي بعديها وهي الكونفرجن اي بي اي، ازاي بقى نبدا نعمل حمله اعلانات نقدر نوجه بيها العميل للبرودكت بيج اللي عملناها، ونبدا نلم الاوردرات من خلال الكامبين دي. ايه اهم الماتريكس، ايه اهم العوامل، ايه الاستراكشر اللي انا المفروض امشي بيه في الكونفرجن كامبين علشان اقدر اطلع كونفرجن كامبين ستيبل وكمان احقق منها الاوردرات اللي انا عايزها، ازاي احقق اعلى رؤاز ممكن اوصل له. وبعد ما اتعلمنا الكونفرجن كامبين هنبدا نتكلم مع بعض على الادفانسد تراكنج، وازاي ممكن نستخدم الجي تي ام او جوجل تاج مانجر عشان نسيت اب الايفنتس بشكل صحيح. وبعد كده من خلاله هنروح نستخدم مع بعض جي اي 4 او جوجل اناليتكس 4 علشان نبدا نقرا شويه statistics وشويه احصائيات مهمه جدا جدا على الويب سايت بتاعنا علشان نشوف هل المنتج بتاعنا اصلا وينر برودكت، هل العميل بيدخل على المنتج ده باستمرار، هل العميل ده بيتم عمليه الشراء ولا ممكن يحصل اي خلل. وطبعا مش هننسى مايكروسوفت كلاريتي علشان نقرا الريكوردد سيشنز، او كمان نقدر نشوف العميل بتاعنا لما بيدخل على الموقع بيكمل عمليات الشراء ولا بيقف عند ليفل معين، وايه هو الليفل ده وازاي ممكن نعالج المشاكل اللي موجوده هنا. وبكده احنا عدينا على بروسيس كتيره قوي. وطبعا بعد ما اتعلمنا كل البروسيس دي هتبقى البروسيس دي محتاجه لها بلان، وعشان كده في الكورس بتاعنا هنعلمك ازاي نعمل ميديا بلان كامله للعميل بتاعنا. وكمان لو انا هبني بروجكت اي كوميرس خاص بيا، او لو انا لوكال براند وعايز ابتدي البروجكت بتاعي، هنبدا نجهز مع بعض ميديا بلان كامله على حسب الاهداف اللي محطوطه من العميل او حتى من البروجكت بتاعنا. وعشان كده كورس الاي كوميرس هيفيدك بشكل كبير. لو عايز تعرف تفاصيل اكتر ابعت لنا بس مسج وهنبعت لك كل التفاصيل بتاع الكورس والاوتلاين والمده بتاعته وازاي ممكن تحجز مكانك في الراوند الجديد.